إيه هي خلاصة الدهب الأسود اللي لو حطيتيها على وشك بالليل تصحي تلاقي ملامحك اتغيرت 180 درجة؟ النهاردة مش جايبالك وصفة تفتيح عادية، أنا جايبالك خزان بوتوكس طبيعي. المادة اللي هنعملها مع بعض دي بيسموها في المعامل الكبيرة المكوى البشرية، بتدخل جوه الخيوط والكسرات وتمحيها، وفي نفس الوقت فيها قوة مغناطيسية بتسحب الغمقان والبقع اللي بقالها سنين. السر ده شركات التجميل بتبيعه لنا في ازايز بالالوفات، بس النهارده هخليكي تعملي اكسير الشباب من مطبخك بمكونات بسيطة جدا كلها موجودة عندنا. لو عايزة تعرفي ايه هو المكون ده اللي هيفرد وشك ويخليه زي المراية في ثواني ومن غير ولا إبرة وجع، ركزي معايا في كل كلمة عشان الفيديو ده قنبلة نضارة هتمسح سنين من التعب على وشك. أهلا وسهلا بيكم في قناة وصفة مع سهر. النهاردة معانا وصفة جبارة هتعجبكم جدا، بس قبل ما نبدأ ما تنسيش اللايك والشير وسبسكرايب للقناة، وما تنسيش تصلي على النبي. أنا معايا طبعا كلنا عارفينها بذور الكتان، دي أقوى حاجة، أقوى بوتوكس للبشرة. بذور الكتان دي مليانة بالأوميجا 3، ودي بتساعد في ملء الخطوط الرفيعة وشد الجلد المترهل، عشان كده بنسميها بوتوكس. كمان بتعمل ترطيب عميق، وكمان محاربة للالتهابات، كمان بتضيق المسام. كمان حطينا معلقتين كده من بذور الكتان، وخدنا كمان معلقتين من بودرة العرق سوس سواء مطحون أو عادي. ده بقى الكلور الطبيعي للبشرة، ومفيش كريم تفتيح غالي في الصيدلية إلا وفيه مستخلص العرق سوس. كمان تفتيح فتاك، هو أقوى مفتح طبيعي وملهوش آثار جانبية لأنه بيوحد لون البشرة وبيخليها قطعة واحدة. كمان علاج للهالات السوداء، من أقوى كمان الحاجات اللي بتدخل في سيرم العين لأنه بيحسن الدورة الدموية وبيفتح منطقة تحت العين. كمان بيدينا نضارة فورية، بيشيل الغمامة أو البهتان اللي بيبقى في الوش، وبيدي إشراقة بتبان من أول استخدام. احنا بقى عملنا ايه؟ غلينا بذور الكتان والعرق سوس مع بعض، وجبنا شراب نضيف زي ما انتوا شايفين، وهنصفي او حتة قماشة نضيفة، وهنصفي المستخلص بتاعنا اللي احنا عملناه، نصفيه من اي شوائب عشان يفضل او ينزل معايا مفهوش اي كتل او اي شوائب زي ما انتوا شايفين. بصوا جماله ما شاء الله، اللهم بارك، حلو جدا. كمان ده لسه دافي، كمان لما بيبرد بيتقل جدا، بيبقى تحفة جدا زي ما انتوا شايفين. عايزة اقولك بجد هتعمليه يعني مش هتستغني عنه، لان بيشد الوش جدا وبيفتح. وعايزة اقولك بصي حاجة كده يعني من ابسط البساطة اللي انت هتعمليها وهتستفادي منها جدا. جبنا بقى المستخلص بتاعنا زي ما انتوا شايفين، هنزود له اضافات، وبكده هيبقى عندنا سيرم جبار. ليه بقى الميكس ده مع بعضه قنبلة؟ ليه؟ عشان بذور الكتان بتفرد الوش وتشد يعني بوتوكس طبيعي، وعرق سوس بيمسح البقع ويفتح اللون تفتيح حلو جدا زي ما انتوا شايفين. بصوا المستخلص بتاعنا عامل ازاي، ما شاء الله تقيل، اللهم بارك. هنستعمل بقى او هنستخدم بقى زيت عرق السوس معاه جميل جدا، هناخد حوالي 10 نقط. الزيت ده بقى فيه مادة جلابريتين بتركيز عالي، ودي بتدمر التصبغات والبقع الناتجة عن الكلف وآثار الحبوب القديمة. كمان بيوحد لون البشرة. الزيت ده بقى بيخلي الوش كله لون واحد، وبيشيل البهتان، وكمان فيه حماية من الشمس. حطينا 10 نقط وقلبناهم ودمجناهم كويس. معانا بقى فيتامين ه، تحفة جدا للبشرة. فيتامين ه ده بقى المكون اللي مفيش غنى عنه في أي روتين محترم. كمان هو مضاد أكسدة جبار، بيحارب الجذور اللي بتسبب العجز والخطوط، يعني بيخلي بشرتك دايما شباب. كمان مرمم للبشرة لو بشرتك مجهدة أو فيها تعب، فيتامين ه بيساعد الجلد إنه يجدد نفسه بنفسه بسرعة جدا. كمان ترطيب مكثف، بيحبس الرطوبة جوه الجلد وبيمنع جفاف البشرة اللي بتؤدي لظهور التجاعيد. كمان هو مادة حافظة للسيرم بتاعك إنه يبوظ بسرعة. يا بنات
زيت عرق السوس هو اللي بيمسح السواد، وفيتامين ه هو اللي بيقفل الحنفية بتاعة التجاعيد. تخيلوا لما نحط المبيض مع المرمم في ازازة واحدة، انت كده معاكي كنز. عايزة اقول لكم كمان على تنبيه لازم تاخدوا بالكم منه. السيرم ده ما ينفعش ننزل بيه في الشمس، لازم نحطه بالليل، واول ما تصحي الصبح تغسلي وشك كويس جدا وتحطي المرطب بتاعك، تمام، عشان بس بشرتِك ما يحصلهاش حاجة. أهم حاجة في السيرم لازم نحطه بالليل. السر ده بقى بين إيديكِ، ولا تقولي لي بوتوكس ولا ليزر، الطبيعي يكسب. السيرم ده كنز، حافظي عليه واستخدميه صح وشوفي وشِك هينطق إزاي. وما تنسيش تشتركي في القناة عشان لسه اللي جاي أقوى بكتير. أشوفكم على خير وبالجمال كله يا رب. أشوفكم في فيديو جديد. باي باي.